الماء الماء الماء، والماء ما يشربوا الناس. ما كاين لا ماء ولا هم يحزنون. الرئيس ديال الجماعة ديال تاولوكلت كيهتم غير بالسفريات والاطعام والزبابل ديال الفلوس كتخسر ديال الدراوش، والدراوش ما عندهم الماء ما يشربوا. السلام عليكم. بصفتي نائب الرئيس، النائب الثاني، كنهضر على هادشي لان هادشي كلشي، هادشي اللي كيقول لنا حمزة الحزين راه كاين بصح، راه ما فيهاش كذوب. الرئيس ملي ما تبعنا في هذاك الشيء اللي بغى ولا كينتقم منا. هذه الدائرة ديال متوقه، العمالة ديال شيشاوه، هاد الدوار فاش كاين انا، دواره قنزه. وهذا الرئيس هذا نهار جا عنده كونغو، تا ولاو المشاريع، فيرما، فيلا، البقعة في كازا، الفيرمات، سبعة البيار، راه بزاف. منين جا هادشي؟ وجوج كاميوات وال dépôt و droguerie. بغينا المسؤولين يوصل هذا الشيء لمحمد السادس، راه حنا عيينا مع هذا السيد هذا، ما بغاش يدير معنا شي حل، ما بغاش والو. اللي ما تقداش عنده السلعة ديال تبنيتو ديال ال droguerie كينتقم منه، كيقول ليه ما نخليكش تبني. لا ماء، لا مشاريع، لا réseau ولا هم يحزنون. هما كيديروا المشاريع والشباب كيضيع ويدور في الشوارع. الرا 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 الرا. وما عمرني نسكت على ديك الخروقات اللي كدير، وما كنتباع ما كنتشرى. واخا كتصيفط لي انا في رمضان كتقول لي اسكت وانا معاك اللي بغيتيه، انا ما نسكتش على داك الشيء. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، معكم مبارك ملوك، عضو في جماعة تاولوكلت، الدائرة 1. هادشي اللي تنقول حمزة الحازيني راه كلشي كان، كلشي صحيح. ماشي واحد مبدع اللي كاين في المغرب، مبدعات هما. الا كنتو بغيت تحاربوا الفساد اللي كل يوم غادي وكيتزاد، حنا كنعطوكم اشارة من عماله شيشاوه، الدائرة ديال متوقه. السلام عليكم. الاسم سعيد عليوة، عضو جماعي بجماعة تولوكلت، دائرة متوقة، إقليم شيشاوة. المهم نختصروا بلا ما نبقاوش نطولوا الهضرة بزاف. الأخ حمزة راه مشى شاف المعاناة ديال الساكنة، شاف المعاناة ديال الماء، ديال الطرقان، شاف كلشي. الا بغيتو تحاربوا الفساد، ولكن للاسف في الاخير غتلقى حمزة الحزين هو اللي غادي يحاربوه. غادي يحاربوني انا، ما غاديش يحاربوا الفساد كما داروا لي مؤخرا. السفريات، فلوس الاطعام، فلوس التنقلات، فلوس فين كنتنقلوا، فين هما المشاريع اللي كنجيبوا. مثلا كنمشيو التنقلات، خصنا نمشيو للرباط، نمشيو للاماكن اللي غنجيبوا منهم مشاريع وغنسينو فيهم اتفاقيات وغنسينو. حنا ما شفنا والو في هذا المجلس. ثلاثة الميزانيات اللي دوزنا دابا لحد الان باقي ما كاين حتى شي مشروع في الجماعة ديال تاولوكلت. اللي كيقرا عليك الرئيس دابا كيقرا عليك درنا دراسة هنا، درنا دراسة هنا، ولكن في التمويل فينا هو والمشاريع فينا هما، ما كاين حتى حاجة الى حد الان. انا باغي الخير لبلادي والمؤسسات ديال الدولة والمجالس ديال المحاسبه. امثال هذا الرئيس شكون اللي كيحميه في العمالة ديال شيشاوه؟ حسب شهادة الساكنة بأن هذا المدرسة رئيس جمعية الآباء فيها هو عضو في المجلس الجماعي. واش هادو مراحل كيليقوا بالابناء ديالنا في العالم القروي؟ علاش الابناء ديالنا وعلاش التلاميذ كيطلعوا معقدين؟ فين هو الرئيس ديال جمعية اباء واولياء التلاميذ اللي حسب شهادات الساكنة انه عضو في الجماعة؟ انتم ها هذا عضو في الجماعه، رئيس جمعية اباء واولياء التلاميذ. انتم ها انتم، واش كاينه شي جمعية؟ فين هي الجمعية ديال هاد الدوار اولا ديال هاد المدرسة؟ وهذا الشيء اللي ولينا عايشينه يندى له الجبين. راه عيب وعار ان الدولة ديالنا كتعاقب المناضلين والشرفاء، والمفسدين يعيثون في الارض فسادا. الملك محمد السادس الله ينصرو، وحنا خدامين في هاد البلاد وبغينا البلاد تنقى. احنا دابا غادي نجيبوا الماء. الله يعطي لوالديكم الماء. الراه الراه الراه، لا ماء لا تنمية لهم يحزنون. الراه الراه الراه. ها انتوما، ايوا قولوا حمزة راه كيظلم هاد الناس. هذا السوق ديال هاد الدراوش، واش هاد السوق باين عليه شي تنمية ولا شي اصلاح؟ واش هذا سوق او لا هذيك الدول اللي داز منها الربيع العربي، هذيك الدول اللي كلها دمار وشتات؟ بالله عليكم. هاد الناس ديال العالم القروي، هاد الحقره وهاد التهميش، واللي دوا كيخلعوه يقول لي راه غادي نتابعوه قضائيا. هاد الشيء راه بزاف اللي ولينا عايشين. شوفوا المحلات، شوفوا الاصلاح، شوفوا السوق كيفاش ردوا السيد الرئيس. فين هو رئيس الدائرة ديال متوقع، القائد ديال متوقع، العمالة ديال شيشاوة؟ لا حول ولا قوة الا بالله. يلا نزيدكم ولا بركه؟ هانا غادي نزيدكم واحد الكارثة ما كتخطرش على البال. اسلاك كهربائية مده وهي مرمية في الارض وكتشكل خطوره، وما كيتسوقش السيد الرئيس او لا يراسل الجهات المعنيه، وحتى الاختصاصات ديال القايد ما كيمارسهاش. واش كاينه شي حقره اكثر من هادي؟ هانتوما غتشوفوا دابا ان هذاك الخيط مجروح ملي وراوه لينا الساكنه. واش حنا ما مزيانينش؟ واش ما بغيتوش تعيقوا وتفيقوا؟ العام اللي جا كطيبونا بالشكايات وكتحقروا علينا، والمسؤولين الفاسدين ينعمون في هذه الارض ويعيثون فسادا. واش هاد الشيء عباد الله كيتقبلوا العقل؟ ها هي المشاريع العملاقه، المشاريع العملاقة ديال الجماعة ديال تاولوكلت، قيادة ودائره متوقع، اقليم شيشاوه. ها هي المشاريع العملاقه، شفتوها؟ المشاريع العملاقة ديال السيد الرئيس، التنقلات والاطعام، مبالغ ماليه كتخسر على الاطعام وعلى التنقلات. ديالاش التنقلات السيد الرئيس؟ ما كاين لا مشاريع، لا تنميه، لا شراكات. ديالاش هاد التنقلات؟ تنقلات من الجماعة للقهوه، من القهوة للجماعه، كتنقلوا غير وسط الجماعه. اموال طائلة كتمشي في الكذوب. انتم ها المشاريع هي هذه، ها هي المشاريع، ها هي المشاريع. ياك ما كذبنا عليكم؟ ها حاقرين على الشعب، حاقرين على الدراوش، حاقرين على المناضلين اللي كيوصلوا الصوت ديال الضعفاء في العالم القروي. شوفوا انتم ها المشاريع هي هذه، حتى حاجة ما خبيناها عليكم. تكبدنا عناء التنقل الى هذه الجبال حيث الساكنة المقهوره، حيث الساكنة المظلومه، حيث التهميش، حيث الحقره، لننقل لكم واقع الصوره. ها هي كتشوفوا فيها، هما هادو المشاريع ديال الجماعه، وحنا غادي نزيدو نوروكم وغادي نبقاو ديما متبعين معك السيد الرئيس، لان الوقت ديال المحاسبة هادي، الوقت ديال المحاسبه. انا كنقولها لك من هذا المنبر، حنا كنطالبوا بالمحاسبه، ولا بد من المحاسبة ديال الفاسدين، ماشي المحاسبة ديال الشرفاء وديال المناضلين. وإلا كانت الدولة عندها النية، والحكومة والمؤسسات ديال الدولة والادارات ديال الدوله، الا كانت عندكم النية باش تحاسبوا المفسدين، ها احنا كنقلوا لكم الصوره، كنتكبدوا عناء التنقل، مع العلم ان الجهات المعنية هما اللي خاصهم يجوا هنا. حنا نقلنا لكم الصوره، ولكن للاسف كتخلوا الفاسدين وكتحاسبونا حنا بالشكايات الكيديه وبالمحاضر وكثرة المحاكمات. علاش؟ لاننا كنوصلوا الصوره، كنوصلوا الصوت ديال المستضعفين، الصوت ديال المقهورين، كنوصلوا لكم الفساد. بدل ما تحاسبوا المفسدين كتجوا تحاسبونا حنا. المشاريع اللي دارت هذه الجماعة في العالم القروي هانتم كتشوفوا فيها، ما كاين لا ماء ولا هم يحزنون. سبق ليهم داروا واحد المشروع بلا دراسة بلا والو، كل شيء ترتق، كل شيء تشتت. لا اله الا الله. الكلاب كيطالبوا من المجلس الجماعي ديال تاولوكولت، قيادة متوقع، بإصلاح الطريق. ما بقات كتوصلهم لا ماكله لا والو. راه ماشي كينبحوا عليا، كيوصلوا لي الرسائل ديالهم. هاو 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 هاو، فين الرئيس؟ هاو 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 هاو. ما لقيت حد يعطيني خبار وجيت عندك يا حمار. انت مخلوق درويش، كتخدم على راسك وعلى مالك وكتحرر النهار ديالك. قل لي فين مشات الميزانية ديال هاد الجماعة؟ فين؟ فين مشى الرزق ديال الدراوش؟ الفلوس ديال الجماعة كيتبعتروا وكيتشتتوا. الميزانية ديال الجماعة فين كتمشي وعلى من كتخسر؟ وشكون هاد الناس اللي كيحموا الفساد في هاد الجماعة؟ بلا ما تقلق يا حمار، انا بغيتك غير تعطيني الخبار. والميزانية ما بقى ليها اثار، والرئيس ما بقى ليه اثار، واللينا عايشين في خطر. غير قول لي يا حمار، غير قول لي يا حمار. انا شكيت همومي على صديقي الحمار، ونتمنى يفهمني صديقي الحمار. اما البشر الاغلبية ما بغاوش يفهمونا.